صورة نشرت جديد على ال social media وبدي تعليقك عليها، okay؟ Okay. Yeah. هي الصورة من كم يوم بس نشر الشامي. ايه. ورجع اجتمع عن جديد هو وفؤاد، رغم انه صار لهم فترة اخذين space من بعض. صح. Okay، هل قلقتك الصورة لما شفتيها؟ حسيتي؟ بعرف فيها. عرفتي انه حيلتقوا بدبي؟ اكيد، ايه بعرف من قبل. هل بتخافي مثلا بعد ما قطعتي هالشوط مع فؤاد انه هو تعاونه مع فنان تاني ياخذ تركيزه لمساحة تانية، او انه يعني نجاحاتكم هلا ارتبطت ببعض، اسمكم ارتبط ببعض؟ لا اكيد لا. شوفي، اللي عنده ثقة بنفسه واللي بيعرف هو شو ممكن يقدم ولوين ممكن يوصل ما بيخاف من هيك اشياء. بعدين انا صراحة فؤاد شخص كتير قريب مني ومن العائلة، so انا بوثق فيه، عرفتي؟ Okay. فإنسان جدا بجنن، ابن أصل، كتير شاطر كمان بشغله، مبدع صراحة. فلا بالعكس أنا كتير انبسطت والله. وعندك أريحية إنه تشتغلي مع عالم تانيين أو موزعين تانيين أو كذا، ولا هلا حاسة إنه؟ لا، حاسة إنه فؤاد أكتر حدا عم يفهم علي حاليا صراحة، وبيعرف شو بيطلع معي، بيعرف قدراتي، فتعودنا على بعض يعني.